صراحة هادو هما الشقق اللي كيقول لك الحاضر يعلم الغيب. غنقدم لكم شقه اللي جات عندنا في كل étage، شقه وحده. مشاهدينا الكرام، هاد الشقة عندنا فيها 95 متر، كتكون من صالون، ثلاثة البيوت، كوزينه وجوج ديال الحمامات. نرجعوا l'entrée ديال l'appartement مشاهدينا الكرام، باش نكتشفوا هاد الجمال ديال هاد الشقة اللي كتواجد في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ بثمن اللي جد مناسب. يعني l'immeuble R+2 عندنا فيه غير ثلاثة ديال الشقق، وحده في ال rez-de-chaussée مستقله، وعندنا وحده في premier étage، وحده في ال deuxième étage. كنلقاو الصالون اللي جا بها ال design الرائع تبارك الله، faux plafond اللي جا شاعل ب LED و les spots، الزليج 50 على 50 compacto، يعني صباغة الحيط اللي جاتنا صباغة الخيال في اللون الابيض اللي كتعم الشقة ككل. نشوفوا الغرفة الاولى اللي جا عندنا فيها ال balcon، يعني الشقة ديال 95 متر، بيت الوليدات كذلك عندنا فيه البلاكار. كتكون من صالون، ثلاثة البيوت، كوزينه وجوج ديال الحمامات وجوج ديال الباركوات. شوفوا الحمام الرئيسي اللي جا ال design الرائع، الزليج 30 على 90 ديال اسبانيا premier choix. يعني شقه تبارك الله اللي جات ممتازه. شوف معايا غير ال séjour والصالون كذلك اللي على l'entrée. نشوفوا suite parentale اللي جا الزليج ديالو مختلف على باقي الشقه، مخدوم على شكل الباركي، والحمام كذلك اللي جا ممتاز مشاهدينا الكرام. يعني suite parentale اللي جا فيه الحمام كبير تبارك الله، وكذلك الغرفة اللي جات كبيرة فيها 5 متر على 4 متر. ثمن جد مناسب مشاهدينا الكرام، الثمن ديال هذه الشقة هو 68 مليون قابل للنقاش. حداك جميع المرافق، البحر تقريبا 5 ديال الدقائق على رجليك. la cuisine اللي جات équipée ب la plaque، بالفران، ب la hotte اللي جات ممتازه. نشوفوا الغرفة الثالثة اللي جاتنا بال balcon ديالها كذلك، موقع اللي جا جميل. شوف معايا غير الزنقه، يعني الموبلات كاملين اللي جاو جداد تبارك الله. كنتمنى هاد الشقة تنال الاعجاب ديالكم. اي استشاره مرحبا بالجميع. كنشكركم على المشاهده. شوفوا معايا غير la cuisine، يعني اللي جات بهاد اللوينات الرائعين تبارك الله مشاهدينا الكرام. الصالون هو هذا، كنلقاو الغرفة الأولى، كنلقاو الحمام الرئيسي اللي جا كبير، l'entrée، suite parentale اللي جا بالحمام ديالو اللي كبير، كنلقاو la cuisine اللي جات équipée، وكنلقاو الغرفة الثالثة. شكرا على.